سفينة النجاة. تحدثني نفسي إنني من هذه الحياة منسي، وأبصر بين خباياها أوقات نحسي. تحدثني نفسي ولا أستطيع فهمها، ما بين إشارات وتمتمات وخرسي. وتقول لي أنت لست كما كنت بالأمس، حر جسدك ولكن فكرك مقيد بالحبس. فهل العجز أصابك وصرت كصنم من جبس؟ فأجبتها كرهت تواجدي ومقعدي في زمان الفلس. فالإنسانية تحطم بريقها، وقرأنا على بريقها آية الكرسي. فإذا الحياة أصبحت مادة، وهم المرء جمع المال للعرس، فسفينة النجاة إذن لن تعرف أبدا أين ترسي. فترد علي نفسي ضاحكة، والموت يخرج من نفسي، وتقول على سبيل الدعابة فاتك القطار، قطار الحياة يظل، فخذ إن شئت تاكسي. فأصحو من حلمي وما زلت أسمع أنني منسي.